بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد بن عبد الله ومن والاه. في البداية نحن في المقام الأول مسلمين، ونعلم جيدا أن مع العسر يسرا، وأن هذا ابتلاء لم يصب به مسلم فقط، إنما أصيبت به الكويت. لذلك نحن نعتقد أن هذه المحنة بإذن الله ستزول. مسلم البراك اليوم في كلمته أشار إلى نقطة جوهرية ونقطة مهمة، أنه يقول أننا نرى في نهاية النفق ضوء بعيد، ولكن بإذن الله سنصل إلى هذا الضوء. إذا تعتقد السلطة أنها بهذه الأحكام تحاول أن تروع أو تثني الحراك عن تحقيق مطالبه فهي واهمة. احنا اليوم الكويت بالنسبة لنا، مو بالنسبة لنا كحركة العمل الشعبي أو كقوى معارضة أو كتيارات أخرى، أنا أعتقد أن اليوم الكويت أصبحت سجن كبير، ما يختلف أنك أنت في السجن أو خارج السجن، فالأمر بالنسبة لنا سيان. احنا أعلناها في سابق الأيام أننا الآن، وهذا اللي لازم تعيه السلطة، احنا الآن ما حنا في مرحلة حراك عادي، احنا في مرحلة نضال، فكل الأمور عندنا متساوية. يعني إذا رحتوا لأي خيار فحنا مستمرين، لا نتزحزح عن مطالبنا اللي أعلناها مرارا وتكرارا بالشكل السلمي. لكن هذه الأمور اللي قاعد تصير من قبل السلطة لن تثنينا عن الحراك. اليوم مسلم البراك ما سرق، اليوم مسلم البراك أجزم أنه الوحيد اللي يجتمع عليه معظم أبناء الشعب الكويتي. دافع دائما عن كل مكونات المجتمع، عن الشيعي والسني والحضري والبدوي، عن النقابات، عن كل صاحب مظلمة. وندري أن اللي قاعد يصير الآن من قبل السلطة ضد مسلم هو لتطويع هذا الرجل اللي دائما يخرج من السجن أقوى مما كان. لذلك اجتمعنا اليوم في المكتب السياسي وتدارسنا موضوع إخراج بيان، وراح يكون هناك إن شاء الله تنسيق مع الأخوة المحامين بحيث تقديم رأيهم القانوني في هذا الموضوع. الجانب الآخر وجهنا دعوة للتيارات السياسية للاجتماع غدا للتحرك لمعالجة الأوضاع اللي تمر فيها البلد، وعلى رأسها المساجين السياسيين وسحب الجناسي والتعسف بشكل عام اللي قاعد تقوم فيه السلطة. أنا إذا بختم أنا بقول كلمة للشعب الكويتي، وأتمنى أنها توصل للجميع. في ظل المعطيات وفي ظل الأمور المادية اللي تحصل، الناس دائما تذهب عن رب العالمين وتعتقد أن معايير القوة لدى شخص معين أو لدى جهة، لكن احنا لازم نرجع لعقيدتنا وأساس عقيدتنا، إن الله سبحانه وتعالى هو القوي وهو القادر. فلذلك لا يكون عندنا شك 1% إن موازين القوى بيد طرف أو بيد مجموعة، لا، ونقول هذه أقوياء. والكلام اللي قاله مسلم اليوم في قضية إنه والله أنت قاعد تجابه، إذا كان مثلا قالها جابر مبارك لأحمد الفهد خصومك أقوياء، حنا نقول القوي رب العالمين، وحنا ثقتنا دائما برب العالمين، لأن ما خلنا البلد ولم نرد إلا الإصلاح لهذا البلد. لذلك أنا أتمنى من جميع الشعب الكويتي اللي يحس بفتور ويحس إنه والله الوضع في البلد مو زين، لا، لازم يصير إيمانك بالله قوي، وتدري أن الله سبحانه وتعالى أقوى من الجميع مهما عملوا. فثقتنا بالله جدا عالية، وثقتنا بالله سبحانه وتعالى أن الأمور بإذن الله سوف تنجلي هذه الغمة وهذه الحقبة السوداء، وسوف نخرج من هذا النفق المظلم إلى كويت أجمل بإذن الله. شكرا.